السلام عليكم، مرحبا بكم الدنيا واخواتاتها في المطبخ. اليوم غنشارك معكم واحد الوصفه كنت استعملتها لولدي. كانت بنصيحه لواحد السيده الله يجازيها بخير، حيت ولدي كان كيعاني من الاسما، ضيق التنفس. ومني كان صغير وكنت كنديرها ليه وباقي كنديرها ليه حتى الان، يعني وليت كناخذها حتى انايا لانني قريت على المواد اللي كنستعمل لقيتهم مفيدين حتى للنساء، يعني بحال زرعة الكتان. كتقلل من خطر إصابة مرض القلب، ومفيدة للنساء. كتقلل من حدوث الهبات الساخنة اللي كنقولها بالدارجة الصابة وبالإنجليزية هوت فلاشيز، وكتساعد من تخفيض مستويات ضغط الدم، وكتساعد خفض مستوى الكوليسترول في الدم، وكتحافظ على الجهاز الهضمي. وكتحتوي بذور الكتان على مضادات الأكسدة، ومن أهم العناصر اللي فيها هي الأوميغا 3 اللي كتعزز من صحة الرئتين وكتخفف من حدة الألم الصدر اللي كيعاني منه مرضى الربو. يعني فيها بزاف ديال المنافع، يعني ما بغيتش نذكرها لضيق الوقت. وعندنا الجنجلان كما كتشوفوا. انا ما كنحمروش، كنخليه بحال هكاك، لان الا حمرته كتمشي الزيت ديالو. الجنجلان كيكافح مختلف انواع السرطانات، وكيقضي على البكتيريا والفيروسات والميكروبات، وكيشفي من نزلات البرد، وكيعالج مشاكل الاذن. وكما جميع المواد فيه مواد بزاف، وهذا تا هو وليت كنستعمله مؤخرا لانه كيحتوي على مضادات الاكسده، وفيه الفيتامين اي وكيقلل من خطر من اصابه مرض القلب، وكيحتوي على بزاف ديال الفيتامينات كفيتامين بي 1 بي 2 وفيتامين اي كما ذكرت في الاول. كنشدو هاد المواد كلها، انا كنطحنهم حتى كيوليو غبره، ما كنحمرهم ما كنقرملهم، كنطحنهم كما كنجيبهم من عند السوبر مارشي. كنطحنهم. غادي نطحنوا المواد ديالنا ونرجعوا معكم. المواد ديالنا كيوليو على هذا الشكل، يعني كنطحنهم كلهم في خطره واحده كيوليو على هذا الشكل، يعني غبره. غنوريكم اش كندير كل ليله. كناخذ يعني على حسب الوليدات اللي عندكم، انا عندي وليد واحد، كناخذ شويه ديال هذا ديال هاد المواد هادي، كنزيد على العسل اللي مزيان، كنزيد عليها شويه، كنخلط مزيان. انا تقريبا هذا المقدار بعض المرات يكون كبير شويه ليا انا وولدي، يعني كل ليله قبل ما نعس انا او ينعس ولدي كنخلط هذا هكايا كيولي يتعلق. ملي يكون غادي ينعس كنعطيه ياكل هاد المعلقه هذه، فيها كاع الفوائد، فيها زرعه الكتان او بذور الكتان، فيها الزنجلان، فيها القرقاع او عين الجمل، وفيها العسل. كياخذ هاد المعلقه هذه وكيمشي كيغسل سنانته وكينعس، يعني كاع الفوائد فيها كيستافد منها. انا كنت عطيتها ليه فاش كان عنده الربو، والحمد لله برا منه ما بقاش فيه، يعني كان كياخذ دوك البخاخات الرابوس كما تنقولوا لهم، ودابا الحمد لله ما بقاش كياخذو. ولكن يعني بعد ما قريت عليه بزاف، لانني فاش قالت لي السيده دخلت وقريت، لان خاصني نشوف واش مفيد لولدي ولا ماشي مفيد، وسولت الطبيب ديالو يعني لا يكون عنده شي سايد افكت، انه ما يليقش ليه، يعني عفوا انا ما عرفتش كي نقولها بالعربيه، مشات ليا دابا، انه ما يليقش ليه. فعطيته ليه والحمد لله ما بقاش كيستعمل الرابوز، ولكن ما قطعتش عليه هاد العاده هادي. وبعد ما انا قريت على هاد المواد هادو قريت عليهم، لقيتهم مفيدين للنساء حتى همايا، وليت انا كناخذهم. يعني حوايج كيكونوا عندنا في الدار اعطيهم الوليدات كاملين، وكلهم انت استافدي منهم واستافدي من المنافع ديالهم.
كنتمنى ان هذه الوصفه هذه تعجبكم، كنتمنى انكم تجربوها. يعني بالتجربه هذه انا عاطيها لولدي، مفيده مفيده. ولا بغيتي تقراو اكثر على هاد الزرارع وعلى الكركاع، قراو عليهم وغتشوفوا شحال هما مهمين. ما تحيدوهمش من الدار ديالكم. انا دابا هاد الخلطه هذه ما كتخطانيش، كان كل سيمانه كنطحن قد هاد الكميه هذه كتكمل ونطحن عاوتاني، يعني باش يكونوا ديال. والعسل ديما نستعملوا العسل اللي يكون مزيان، اللي يكون مفيد، اللي يكون مفيد لوليداتكم. كنتمنى الشفاء للجميع، وكنتمنى انكم تكونوا بخير. وإلا عجبكم هذا الفيديو هذا ما تحرموناش باللايك، وشاركوا هذا الفيديو هذا مع كاع الناس اللي تتعرفوا، باش نشاركوا هذه المعرفه هذه، لان هذا فيديو مفيد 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 للناس. بزاف الناس كيعانيوا بمرض الربو، ووقيته البرد كتكون هذيك الكحه والجراثيم وسميتو. سيرتو حنايا في هذا الجو اللي حنا فيه، وفي هذا المرض ديال كورونا، يعني ننفعوا شويه الذات ديالنا باش نرفعوا المناعه شويه تكون مزيانه. شكرا، ما نطولش عليكم، والى اللقاء في وصفه اخرى.